صباح الخير البنات، نتمنى لكم تكونوا بخير على خير. المهم انا وصلت بنتي اليوم الصباح للمدرسة ال collège وغاديه لهذا ال supermarché. البرد عندنا، مديوش على وجهي راه صافي منفوخ. ها انتم البرد كي داير، ماشي هانتوما شوفوا الاجواء كي دايرة. هذا الزرع هنايا ولكن ماشي حنان. الشتا والبرد، الشتا خيط من السما. هذا ال boulangerie اللي عندنا في المدينة لتحت، ما عرفتش جالسين، ما خصنيش نتصور، ما عرفتش جالسين كيصاوبوا هنايا شي ضو ولا شي حاجة. في راسي وجهي كيخلع، ولكن الحمد لله الحمد لله. ولا التصوير وحاضيه مع الناس باش ما يجي حتى شي واحد في الفيديو. المهم انا ندخل وندورو على les rayons و les rayons الكادويات ديال الدراري الصغار وداكشي. المهم هما الوريدات هنايا، الجهة ديال الورد كيعجبوني انا، هادو زوينين، هادو حتى هما كيعجبوني. كل واحد الثمن ديالو، بحال دابا هادي 60 درهم، 5.99€. يشوفوني كندور يقول هادي علاش كدور. هذا واعر زوين، هذا ما عرفت. وهادو دايرين لهم un euro، ولكن هذاك الشيء اللي ماشي كلشي un euro من غير ديال البلاستيك، هادو ماشي un euro. المهم هذا الشكلاط، جهة الشكلاط، كلشي كاين كاع الاثمنه اللي بغيتو. الجهة ديال الشكلاط تيعجبوني انا هادو بزاف. ها هما هادو عاوتاني، هادو الدراري الصغار اللي تيعجبهم بزاف. هذا Kinder Surprise كبيرة، شحال كدير هادي؟ هاي كدير 2600 هادي. المهم هادو الجهة ديال الحوايج، حيت هذا عندنا ال supermarché فيه الماكلة وفيه الحوايج. دابا دايرين داكشي هانتوما، الصايد ديال البنيات الصغار، حوايج البنات، حوايج les bébés. الله يطعم كل وحده مشتاقة، لا يحرم شي واحد من هاد الفرحة. كاين هاد الشيء، انا خديت لبنتي هادي، عزيز على هاد ال style هذا، كدير كل 2000 ريال ومن 10 اورو. المهم وهنايا الجهة ديال البانطوفات وداك الشيء. دابا راه تيشوف وكنصور كيقول هادشي اش كدير، حتى واحد ما قاد يجي جيتي، انا ما نصورش الناس. المهم هادو اللواني، ماشي اللواني، المهم داك الشيء ديال الكوزينة. هذا ديال الحوايج، ولكن هادشي ديال la machine à laver تيكون غالي. انا بعدا تيجيني غالي، كاين اللي تيكون رخيص بحال دابا هذا العجب جاني فيه، هذا دايرينو ب5.79€، زعما ماركة مزيانه، savon de Marseille وشوية ديال شنو هي ديك lavande. المهم عطا الله. ملي تيعجبني نشوف هذا ديال المغرب كيدير 11.85€، هي قول 2500، ما عرفتش شحال تيدير هادشي في المغرب. تتقولوا لي منين نحط الفيديو وتشوفوها. وهاد الجهة هذا بحال زعما ديال التي داكشي كيحمقني هادشي، يعني عزيز عليا هادشي ديال المهم ديال الغسيل، ديال الريحة تكون زوينة. وحده وقفات كتشوف اش كندير. لا نشوف هذا باش تي désinfecter الحوايج، ما محتاجاش. المهم هذا ديال زعما ديال الروايح، كاين ماشي الروايح، المهم هذاك بحال الطواليت كيديروا 5 اورو شي حاجة. انا اللي كيعجبني هذا ديال ال vanille. نشم لا مجهد بحال لا مجهد، عرفت واقيلا تبدلات ال composition ديالها شنو. لا تغلط مع هذا غنديروه هنايا، الرشير هنايا باش نشم. هذا زوين واعر، كنموت انا على الروايح. المهم eau de parfum، eau de toilette وصافي. وجهي تيخلع صفراء وخارجه من مشطاش، شعري هو هذاك مشطه، ولكن ما زعما ما ماشي كما ينبغي ونخرج الزاز. انا هانتوما كيف ما انا في كي كيقولوا كيف ما انا في الحقيقة على طبيعتي، حتى هنايا على طبيعتي. ديوش قربت وجهي، ما تخلعوش الدراري والدريات، ما تخلعوش صافي. المهم هنايا up، هنايا up voilà، ومن بعد نمشيو جهة الماكلة. المهم قبيلة كنت كنصور ساعة جات واحد السيدة صدقت قاطعه، كي كيقولوا ليه قاطعه هذا التسجيل وتخربق. فدابا درت لكم هاد la partie هادي شركة سميتها شيفا ديال ال ménage، اللي ما قداش دير ال ménage كانت عندها باش تخلص، كتجي تخلص service، يعني ناس اللي كيديروا لها ال ménage. المهم باقي دايرين هذاك الديكور ديال الوين زوين، كيعجبني اللون orange هكا. المهم هنا وصلت كيف وريتكم قبيلة، هو اللي شريت لبنتي هذا، كتسخن بيه، تقدر تبقى به في الدار بالتيشيرت وتلبس هذا، حيت الدنيا راه برودات كاينه، واخا راه كاين الشوفاج وداكشي. انا عزيز عليا واحد الكافي تيقول كافي نسكافي انا 3 in 1، 3 في 1، ولكن فيه السكر. انا بغيت نقطع السكر، كنت قطعته باش على قيمة بصحتي، وانا نلقى هذا نجربو اول مرة. المهم ها هو كافي هذا 2 في 1، ما فيه السكر. مديوش هي كلمت. وشريت هاد ال confiture ديال ال myrtille، ما عرفت شناهي البنات بالعربية. المهم هذه ما فيهاش السكر، يعني غير السكر ديال الفاكهة صافي. و اشنو خديت اخر؟ خديت سلامة خيركم. المهم ماشي هادو جوج طروفات ديال ال saumon، جوج باكيات هكا وصافي، هادشي اللي كاين. المهم نتمنى انا هاد ال vlog الصغير ديال اليوم يكون عجبكم. الا بغيتو des vlogs بحالو قولوها ليا، وما تنساوش تلايكيو وتبارطاجيو الى عجبكم. والى الفيديو القادم، ومفاجاه كاينه في قريب في قناة اللي هي ديالكم قبل ما تكون ديالي. مع السلامة.